Bonjour à tous et à toutes. Salam alaikum, l'oulidat ديال première année bac. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous expliquer la leçon ديال les figures de style. الدرس ديال les figures de style. أنا عارفة بلي كيمثل لكم une bête noire. ولكن هو خصك تعرف بلي هو ساهل. شنو هما les figures de style؟ les figures de style هما واحد الأساليب كيستعملهم l'auteur باش يحسن هذاك داكشي اللي كتب هو داكوغ باش نحسو حنا باللوغو، نحسو بواحد المذاق زوين وحنا كنقراو. دونك باش ما نطولوش نبداو بلي فيغور دو رابروشمون، يعني ديال اللي تيقربوا لينا حاجه من حاجه. اول وحده هي لا كومباريزون. لا كومباريزون صافي المقارنه. كيف في العربيه عندنا واحد المقارنه elle consiste à rapprocher deux éléments، تتقارن ليا حاجه بحاجه اخرى. un comparé et un comparant، مقارن ومقارن به. pour en souligner les ressemblances ou les différences، علاش كنقارن؟ باش نبين اوجه التشابه ولا اوجه الاختلاف. واهم حاجه في هذه المقارنه خاص يكون عندي مقارن ومقارن به، ويكون عندي l'outil de comparaison، خاص تكون عندي أداة المقارنة. بحال مثلا هنا les dauphins alentour sautent comme des carpes. دونك لي dauphins تنقزوا بحال دي كارب. دونك قارنا لي dauphins بلي كارب، ولكن شنو أداة المقارنة؟ هي كوم. دونك ملي كيكون عندي واحد المقارنة واستعملت ان outil de comparaison، تيكون عندي ديك الساعة comparaison. les outils de comparaison عندنا comme tel pareil à identique à. en plus le verbe dire هنا تقدر تلقى on dirait on disait on dit. المهم en وحدها le verbe dire، هاد le verbe dire يكون مصرف في أي temps. ressemble à semblable à bien sûr plus que moins que autant que، donc les outils de comparaison. دونك الا شدينا هاد لا كومباريزون وحيدنا هاد لوتي، هاد لوتي هذا حيدناه، طيرنا هاد كوم ولا طيرنا هاد شي اوتي من كومباريزون، ما كتبقاش عندي كومباريزون، بالعكس كتولي عندي لا ميتافور. دونك لا ميتافور سي une comparaison mais sans outil de comparaison. Donc, comme la comparaison, elle rapproche deux éléments, mais sans les relier. ما تنربطهمش بحال شي حاجه. باردون هنا بحال اللي كانت عندنا في الرومان ديال لا بواط ا ميرفي. ما ميموار était une cire fraîche. دونك ما ميموار الذاكره ديالي était une cire fraîche. مالها؟ كانت بحال هذيك لا سيغ فريش اللي عندي. ملي كنقول لك اون سيغ فريش يعني قارنها ليا، قارن هاد لا ميموار ديالو بلا سيغ فريش، ولكن ما دارش ليا اوتي دو كومباريزون. كون كانت عندنا ما ميموار ايتي كوم اون سيغ فريش، ديك الساعه كنت غادي نقول باللي راه une comparaison. ولكن ما عنديش، داكشي علاش قلنا c'est une métaphore. ندوزو les figures de remplacement. اول وحده هي لا ميتونيمي. لا ميتونيمي انا غنجيك واحد، انا باش نشرحها لك باختصار. ملي تنقول لك شربت واحد الكاس، واش انت كما شديتي الكاس وبداكتي كتغزز فيه؟ لا. دونك j'ai bu un verre، boire un verre. دونك شنو قلت هنا؟ شربت كاس. واش انا شربت الكاس؟ لا، شربت ما بداخل الكاس. دونك هنا لو كونتونون ديزين لو كونتونو. هضرت على العام، ولكن انا شنو قاصدت الخاص. داكوغ. بحال ملي تنقول لك شوف وسير وسلم على الدار، واش انت غتمشي تسلم على الحيوط؟ اللي ما تمشيش تسلم على الحيوط. داكوغ. دونك كتمشي تسلم على مالين الدار. داكوغ. ولكن انا قصدت على الناس اللي ساكنين في الدار. دونك هذه هي لا ميتونيمي. Cette figure consiste à désigner un être ou un objet par un autre être ou un objet qui a un rapport avec lui. D'accord. Donc la synecdoque هي تقريبا بحال لا ميتونيمي، ولكن نقدروا نقولوا واحد العكس واحد شويه. بحال ملي قلنا عندنا في لابواط ميرفي عندنا دي بغا مون لوفير، هزوني واحد اليدين، واحد اليد هزاتني. واش انا هزاتني اليد؟ نو، هزني شخص، ولكن ذكرت غير لا بارتي. دونك هنا لا سينيكتوك كنقول هنا لو تو بور لا بارتي. داكوغ. اسكو سي كلير؟ ولا لا بارتي بور لو تو، هضرت على لا بارتي ولكن انا قصدت لو تو. دونك لا بيريفراز هي اسيدي عندي on emploie une expression au lieu d'un seul mot pour désigner un être ou un objet. انا باش نلخص لك تقريبا كنعطي واحد لا ديفينيسيون ديال شي حاجه. بحال دابا ملي كنقول لك انا لو روا du Maroc a créé des associations. الملك ديال المغرب دار لينا des associations. شكون هو الملك ديال المغرب؟ محمد السادس. دونك انا هنا عوض ما نقول سميتو نيشان، عطيت واحد التعريف ديالو. بحال عندنا في لابواط ميرفي عندنا لو مسيد ايكول كورانيك سيتوي ا دو با دو ما ميزون. دونك هنا شنو هو المسيد؟ هو ايكول كورانيك. دونك عرفته. داكوغ. حيدت ديك الكلمه اللي هي المسيد وعرفت اشنا هو المسيد. فاهمين؟ دونك لوفيميزم، هاد لوفيميزم هو التخفيف. بحال دابا ملي تنقول مثلا انتيغون نوزا كيتي،
مشات وخلاتنا. شنو قصدت مشات وخلاتنا؟ ماتت. ولكن au lieu de dire elle est morte, j'ai dit elle nous a quitté. بحال منين نقول لك مثلا هنا elle n'est plus tout jeune، ما بقاش صغير. شنو هي ما بقاش صغير؟ يعني شرف، ولكن قلتها دون مانيير اتينيوي، يعني خففت. داكوغ، تخفيف ما شي حاجه مؤلمه ولا شي حاجه قاصحه غتجرح الانسان، قلتها بواحد الطريقه اللي شويه خفيفه. دونك لا ليتوت on dit peu pour en exprimer davantage. كنقولوا شي حاجه قليله وهي دي باش نقولوا على شي حاجه كثيره، وهي ديما خصك تعرف باللي هي تقريبا في كاع الحالات اللي كنطيحوا فيهم في لا ليتود كي تكون اون فورم نيجاتيف. بحال عندنا في لا بواط ميرفي توجور قال لنا ما سوليتود نو دات با ديير، الوحدانيه ديالي ماشي وليده الامس. يعني كان بامكانه يقول لنا ما سوليتود اي انسيان، ولكن بحال هنا عوض ما نقول سي تري بيان قلت سو ني با مال. جو نو تيم بلو، هي مثلا جو تو ديتست، ولكن قلتها دون مانيير on dit peu ديما pour en exprimer davantage. دونك لونتي فراز انت ملي كتدخل للدار الوالده ديالك كتقول لك تبارك الله عليك سي محمد، عرف راسك راك حلتيها. داكوغ. ملي كنقول لك مثلا برافو tu as échoué، تبارك الله عليك راك سقطتي. دونك هنا l'antiphrase dima par ironie, الاستهزاء. On dit le contraire de ce que l'on pense, mais le ton employé ne laisse aucun doute sur le sens véritable du message. ديما هاد l'antiphrase كيكون فواحد لا توناليتي ديال الاستهزاء، ديال ها داكوغ. بحال هنا مثلا عندنا جادور تا نوفيل كوب دو شوفو، زعما راني عجباتني تقصه ديال شعرك، زعما راها كارثيه. دونك لي فيغور دانسيستانس، لي فيغور دانسيستانس هما ديال التاكيد. لانافور، عندنا لانافور الله يرضي عليكم ما نخلطوش بين لانافور ولا ريبيتيسيون. لانافور راه ديما كتعاود ليا واحد الحاجه في البدايه ديال لا فراز، كتعاود هنا في البدايه عندنا ثلاثه ديال الجمل ولا مثلا جوج ديال لي فراز كتعاود فيهم واحد الحاجه هنا. que tu es belle ma bien aimée que tu es belle cantique des cantiques. شوفوا معايا هاد que tu es belle تعاودت هنا في الاول وتعاودت هنا في الاول. دونك هنا انافور، هذه ماشي ريبيتيسيون. كو كانت عندي مثلا كو توي بال هنا في الاول وهنا جاتني في الاخر، نقدر نقول ديك الساعه راها ريبيتيسيون. دونك ليبربول هي المبالغه. مثلا ملي كنقول لك ناري مت بالضحك ولا كنقول ماما مت بالجوع. داكوغ. دونك هنا غير ليكزاجيراسيون، واش انا مت بالضحك؟ نو، ولكن زدت فيه غير باش pour frapper le destinataire، باش نبين l'intensité ديال ديك الحاجه. donc on emploie des termes exagérés pour frapper le destinataire. la gradation، دونك لا غراداسيون غادي وتنزيد فيه مثلا فا كور فول سير جري طير. دونك هذا وتنزيد في الدرجه، تقدر تكون عندنا كرواسون، تقدر تكون عندنا ديكرواسون. دونك لي فيغور دوبوزيسيون لو كيازم. لو كيازم انا ديما نعطيك واحد المثال ساهل. il faut manger pour vivre، il faut pas mais il ne faut pas vivre pour manger. شوفوا معايا A B ديما plus l'enfonceur est cher plus grand est l'enfance. regardez هنا واحد هاي A B A B B A. donc ها A ها A. d'accord. ها le fonceur vous avez vu هنا ها. donc l'oxymore ديما الله يرضي عليكم كلمة ضد كلمة، mot contre mot، ما نتناقش فيها. mot contre mot. obscure clarté، هاي هنا ما بيناتهم حتى شي حاجة. باغ كونطخ لونتيتيز كتكون عندنا فراز كونتر فراز، جملة كاملة ضد جملة. نيس با كي بلور اي ميدوز كيري، هاهي توا كي بلور ميدوز كيري. داكوغ. دونك سي فيني بور مانا. باقي عندنا دي فيغور دو ستيل ان شاء الله وحدين اخرين نوريهم لكم في لي فيديو اللي جايين.